كريم رسول الله والله أكرم، فهل فقير بين الكريمين يحرم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ايه رأيكم بقى النهاردة نعمل دقة الفول بتاعة العربيات، اللي هي ازازة الدقة اللي بتشوفيها عند بتوع العربيات كده، بتوع الفول. يعني حاجة كده وهم، وبتوفر عليكي مجهود وبتوفر عليكي وقت، وفي ثانية كده يا دوب طبق الفول كده تهرسيه وتحط عليه من الدقة دي ومعلقة طحينة وشكرا، وتاكلي أحلى طبق فول بالبصل الأخضر كده والجرجير والطماطم المخللة مثلا أو الخيار، وشوية تحابيش حواليه كده. وهنشوف هنعملها ازاي. معايا معلقتين من الكمون الحب اللي هو الصحيح يعني، ومعلقتين برضو من الكزبرة. طيب انت ما عندكيش حب وجايباهم مطحونين، مفيش اي مشكلة خالص، تقدري تستخدمي بدل الحب هتحطي اللي هو اللي مطحون. هاخدهم على النار وهحمصهم كده لمدة دقيقة كده على النار، علشان الروايح العطرية بتاعتها كده تطلع كده ويبقى متحمص ويديني احلى نتيجة. طيب لو انت عندك مطحونين مفيش مشكلة، برضو حمصيهم هما مطحونين. هنا هحط نص كوباية من بتاعة القهوة عصير ليمون في الشفشق بتاع الخلاط، وهحط زيهم خل. يبقى نص كوباية من الخل، كوباية القهوة، او تقدري تستخدمي من كوباية المج عادي زي ما انت عايزة، بس نص كوباية. الخل والليمون قد بعض، وحطيت الكمون والكزبرة اللي احنا طحناهم، وحطيت عليهم نص معلقة من الشطة، ودي اختياري، لو مش بتحبي الشطة بلاش. وحطيت نفس الكوباية اللي عيرت بها الخل والليمون، حطيتها زيت وخدتها برضو، حطيت منها كوباية من المية. وهنا معايا اوراق من الكزبره، يعني معايا حزمه كزبره وحزمه بقدونس، اخدت منهم الورق بس، مش العيدان، لا، اخدت الورق بس، قطفتها كده زي الملوخيه واخدت الورق بس. وهضرب الكلام ده كله طبعا في الخلاط. وما تنسوش الملح، انا كنت حطيت معلقه من الملح بس تقريبا ما تصورتش، معلقه كبيره من الملح. وهجيب ازازه بقى تكون، بس تكون ازاز، لازم تكون ازاز، علشان البلاستيك ما يتفاعلش مع الخل والليمون والكلام ده كله. وهحط القمع كده وهصفيها. وايه، ومعايا كده ان شاء الله، يعني لازم تكون الازازه عشان تقدري تحتفظي بيها في باب التلاجة لمده شهر، تقعد معاكي في باب التلاجة لمده شهر. ويا دوب كده هي معلقه طحينه على طبق الفول، ومعلقتين من الازازه دي، وشكرا، وتاكلي احلى طبق فول. زي ما انتوا شايفين كده، يا دوب معايا طبق الفول اللي هرسته، وحطيت عليه معلقه من الطحينه. بس لازم ترجي الازازه كده قبل الاستخدام، يعني قبل ما تستخدميها لازم ترجيها كده علشان الخضره بتكون عايمه على الوش. وبالشكل ده كده وتقلبيها، وكده بقى معانا احلى طبق فول. ويا رب تكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب لسفرة وسام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.